شفت هذا النوب، انتوا لو تعرفون هذا الحلاق البيناتنا، وانتوا لو تعرفون شو يسوي هو. طبعا هو شو يسوي وقت الاثنين؟ شو يسوي؟ قاعد يعطيك بالشهر 10 مليون، الوزير ما يستلم 10 مليون، 10 مليون وانت قاعد تضحك على العالم. طبعا تمشي عليه وتسوي له موطه، واحد ينيش الثاني، يروح يعطي البنية جابت له 10 مليون يعطيها سيارة تاهو. طبعا هو كذب، انا قلت لكم هاي السيارة شنو؟ يعطيها اياها تمثل بيها وبعدين تبيعها تاخذ الحصة، مثل تاخذ لها مليون مليونين، هاي من قلت لكم وخلاص، والباقيات رجع هي الفلوس، يعني تبقى على مثل استخدام 4 اشهر 3 اشهر. هذا الكلام انا كله حكيته قبل ما يحكي حيدر الاعلامي، تحياتنا لحيدر الحمداني قبل ما يحكي. تتذكرون مالت المدرسه من قال اعطيت نص مليار؟ حيدر الحمداني تحياتنا له، قسما بالله العلي العظيم يحلف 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 بعرضه وباهله وبالائمه المعصومين، يقول ما اعطانا غير مرتين على 25 25، وهاي صار لنا 5 اشهر كل شيء ما شايفين من عنده. يقول طبعا هاي بالانذارات وبالتليفونات وبالودي وبالجيب، يقول احنا طلعناها على الاعلام والناس شو اسمه، وانت مقدار شخصيا نفسيتك سويت له عادة 100، ولك 100 مليون، مو مليون ومليونين، 100 مليون. هو المليون يطلع عليه تليفون، 200 2 مليون يطلع عليه تليفون، 100 مليون قلبك ما حس؟ 8 اشهر. انا قبل 9 اشهر حاكي عليه مرة ومرة لاموني الناس، قالوا له عيب رجال وما اعرف شنو هاي، الله يرحمه. قلت okay، راحت في وقتها.